باغي تستفزني نهضر ونفضح ونقول ونشهر بك باي طريقه. كمية الحقد وكم الطريقة باش كتهضر لي بينتي فيها الحقد والغل ديالك، وباغي تطيح لي بالمصداقيه ديالي باي طريقه، مع انه انا عندي بزاف الادلة اللي يضربوا في خدمتك، وعندي بزاف الادلة اللي كيضربوا في المصداقية ديالك، وما قلتهمش وما غاديش نقولهم حيت انا ماشي حماره. عارفه كاين واحد الحاجة سميتها القانون، وعمرني ما غنخرج ندوي شاخده حيت ما حاقداش. دوزت واحد العلاقة toxique، دوزت واحد العلاقة فيها بزاف الحوايج خايبين، ولكن ما غتستفزنيش انني نخرج ونكشف داكشي اللي وقع، حيت الحمد لله، الحمد لله العيب ما خرجش من فمي، العيب خرج منك، حيتاش قال لك مول الفز يقفز. خايف انني باي طريقه نفضحك، زعما فضحتي راسك بس وبواحد الطريقة اللي هي وحشية وبطريقة خبيثة كتحاول تخيب صورتي بايتها طريقه. انا ما غندوي على والو حاليا، غندوي على حاجة وحده، اللحسه اللي كتهضر عليها. الا نسيتي نفكرك بلي كنت كدير ليها الاشهار معايا، الا نسيتي كنت كتجيب اللحسه معايا في ستوريز وكتبروموطيها وتقول لهم وكتعطيها للكليانات ديالك، وبالدليل كنتي امنيتك تخدم مع مولات اللحسه وكتحاول تبرومو، كتقول لي انا نبروموطيها معاك باش مولات اللحسه تحن عليا وتعطيني collab وتعطيني، حيت انت كان الامنية ديالك تضرب les collabs، وبالدلائل ما غنحطهمش دابا حيت انا ماشي حماره. كنت ديما كتقول لي عافاك رجاء شوفي لي مع la marque X اللي تخدم معاها، راه حتى انا كندير لك الاشهار معاها، كندير وجهي وداك السنان، حتى انا شوفي ليا تعطيني على وعسى غا باش نخلص هادي، غا باش نخلص هادي، باش نخلص الطريطه ديال الدار، غا باش غا باش غا باش. وكنت vraiment كنشوف لك les collabs وكنحاول ندير اللي في جهدي، الحمد لله كنت كندير اللي في جهدي وبالسكات، وباش يعرفوا الناس شكون اللي خايب. انا هزيت الدقة وزيت بزاف ديال الحوايج وكنت ساكته. كنت كتقول بفمك اللحسه والناس جبدوا الفيديوهات ونطلع الارشيف، عندي كاع الفيديوهات في les stories. كنت كتقول انه اللحسه كتزيد في المنطقة الانثويه، حيت vraiment كانت ديك اللحسه زوينة في بداية، اللحسه كانت زوينة وهي اللي غلطتني ديك اللحسه، زدت بها مع الماكلة اكيد، زدت بها واحد 5 كيلو. بكل صراحة انا ملي كليت ديك اللحسه وكنت انا كنضمنها انها كانت لحسة مزيانه، وبزاف البنات كنت كنحط les screens ديالهم وباقي عندي les screens ديال الناس اللي كونسومو ديك اللحسه، كانت في الاول مزيانه. انا ملي حبستها ما كنتحملش مسؤولية اللحسه كيف ولات من ما حبستها. انا une fois انا حبست اللحسه في رمضان اللي داز، قبل رمضان اللي داز كنت حابسه ديك اللحسه. انا راه une fois كنحس واحد ال produit فيه شي حاجة ما هياش وبداو الناس كيتشكاو كنحبسو، الحمد لله. مور ما حبست انا ما كنتحملش الناس اللي خداوها من مورايا. فقط باغي تضرب ليا في المصداقية ديال الاشارة ديالي باي طريقه. علاش؟ غير حيت انا ديما كنت كان الحمد لله كنضرب اشهارات، وانت كنتي كتمنى وكتقول لي بغيت غير collab ب 3000 درهم، بغيت غير collab ب 2000 درهم، باغا غير collab بغا تعاونني نخلص غير المصاريف، نخلص غير les charges، نخلص غير التريطه اللي مسلفني فلان تعرف شكون، بلا ما ندخلوا في les détails. وصحاباتي اللي كنت كتسب فيهم، اش جابك تهضر مع صحاباتي؟ كنتي كتمشي تهضر مع صحاباتي باش يشوفوا لك les collabs، كنتي كتهضر مع صحاباتي اللي كتشوفهم كنخدم معاهم باش يجيبوا لك les collabs، tout simplement. كلشي كنت كضرب تحت مصلحتك فقط. انا ما غنزيدش نفضح اكثر، غندوي بطريقة عقلانية. كنتي دابا كتحاول ما امكن تشوهي سمعتي، راك غتشوه غير السمعة ديالك، حيت الحسه اللي كتضرب فيها راك كنتي كتبروموطيها معايا، كنتي كتعطيها للكليانات ديالك، كنتي كتقول لي باغي حتى انا نخدم في اللحسه باش نضرب الصرف، باغي حتى انا ندير ليها اشهار. داكشي اللي كنتي كتافيشا معايا وانت كتشكر ديك اللحسه، حيت vraiment شفتيها مزيانه وكنتي كتاكلها، كتقول لي كتجيب لي الجوع، كتشرب ال sirop ديالها كتقول لي كيجيب لي الجوع. علاش كذوب؟ علاش كذوب؟ بلا ما نساو ملي سافرنا ensemble ديك السفرة ديال المالديف، ملي سافرت معنا مولات واحد la marque الله يذكرها بالخير، كنتي كتحاول جاهد انك تخدم معاها وتلصق فيها وتلصق ليها وتعطيها ريجيم فابور باش تخدم معاك la marque ديال الضعف، ولكن ما خدماتش معاك la marque ديال الضعف. وملي ما خدماتش معاك la marque ديال الضعف درتي واحد story كتعاير في صحاب les marques ديال الضعف وكتقول حتى شي حاجة ما مزيانه. في الاخر جيتي عندي وقلتي لي شوفي لي مع فلانه اللي معروفة عندها produit ديال الضعف، وقلتي لي ماشي مشكل انا نخدم ليها ال produit. La preuve هاد السيدة كنا تلاقينا معاها ensemble وكنتي كتمنى تخدم ليها، كتقولي تعطيني غير قده قده ونخدم ليها ال produit ديال الضعف ديالها. علاش كتحط راسك انك تفضح بهذا الشكل؟ علاش؟ ديك السيدة اللي سافرنا معاها كنتي كتلحس ليها الكاباتا ما قديتي غير باش تخدم معاها اشهار، غير باش تقبل تعطيك marque انك تخدمها ديال الضعف، ولكن ما تسوقاتش ليك، ما تسوقاتش ليك. الثانية كذلك تلاقيتي فيها وشحال موتيفيتيها باش كدا باش تخدم معاك، وفي الاخر هي ما خدماتش معاك. علاش هادشي كامل؟ علاش هادشي؟ ارزاق. لو كان ما كنتيش حقود لهاد الدرجة والله حتى كان يسهل عليك الله. كانت عندك كلمة وحده كتقولها ديما هي باغي نبقى ندخل اكثر منك. وتخيلي معايا انت راجل كيقول لك باغي ندخل اكثر منك. تخيل معايا يجي راجل كيقول لك، تخيلي معايا يجي راجل كيقول لك انا غندير فلوس ما غتلقينيش حداك. تخيلي معايا راجل كيقول لك عطيني الطوموبيل ولا نمشي في حالي. تخيلي معايا راجل كيكون باك جالس حداك ويقول لك عطيني نسوق الطوموبيل بزز، اري لي الطوموبيل بالصحة والدباس، خليني نمشي عند صحابي، غير باش يبان، باش يمكن يزهى بها، الله اعلم. عيب وحشومه. هادشي كله كنا ساكتين عليه، كنا ساكتين على الامور اللي كنتي كتقول لي ديري لي projet، كنتي كتقول لي اعطيني وشري لي. الحمد لله كنت واقفة معاك بنت الناس، ولا carte guichet كنت كنعطيها لك، وما حيت الناس ما بيني وبينك والو. ولكن في الاخر طمعتي وبغيتي projet وبغيتي كلشي وبغيتي تشري وبغيتي تفعل وبغيتي تترك، وكتعطيني امثلة بصحابك اللي كيصرفوا عليهم عيالاتهم. عيب وحشومه في حق الرجوله. خليتيها انت في حق ال moustache اللي اصلا ما عندكش، عندك شويه. وبلا ما نهضروا على العنف، وبلا ما نهضروا على الضرب، وبلا ما نهضروا على la violence، وبلا ما نهضروا على كل شيء اللي انا عشته وسكت عليه. صافي انا حدي بررت، حيت شفت انك باغي تحطم لي المصداقية ديالي، وانه انا انت عارف انه عندي سكرينات فيديو اللي كيحطموا لك المصداقية ديالك، وما غاديش نحطم. انا ما باغا نحطم حتى شي حد. انا خليتك وخرجت، ولكن انت الحقد والغل في كل ما كتشوفني ناجحة وكل ما كتشوفني فرحانة وكل ما كتشوفني مزيانه كتبغي دير شي حاجة لابد، ولكن انت غير واعي انك كتخرج غير على راسك وكتعطيني غير الادلة باش انني نقدر نستتبعك بهم قضائيا. الله يسهل عليك والله يهديك. انا ما عمري كنت معك خايبه. انا فاش قلت البارح ما عمرني بغيت شي حد حب حقيقي، فين اين هو الحب الحقيقي بربكم؟ انسان كله مصالح، شري ليا، فعلي ليا، تركي ليا، ديري ليا projet، صحابي دايرين وانا لا، حتى انا بغيت، يا تعطيني الطوموبيل يا ما نبقاش معاك، يا هذا غندير فلوس اكثر منك، غنهار ندير الطوموبيل ما غتبقايش تشوفيني حداك، الى غير ذلك. اش من حب حقيقي كدوي عليه؟ فبركه من الحقد وبركة من الغل، راه الحسد نار ياكل صاحبه. الله يسهل عليك، انا كنقول لك من قلبي الله يسهل عليك والله يعطيك ما احسن مني. غنساني وعطيني التيقار، حيت الامور ما غاديش تكمل سلميه، حيت تجاوزتي الحدود ديالك واقريتي بالضرب بوحدك. انا ما دويت ما قلتش، كنت ساتره، عندي les cicatrices كلهم مصورين وعندي كلشي، ودرت شهادة طبية شحال من مره، وكنت غندعيك شحال من مرة وما دعيتكش، حيت قلت انا بنت الناس ما غنخرجش على هذا السيد. ولكن شوفوا هذا السيد اللي قلت انا مع بنت الناس اش خرج منه، ومازال باغي يدير دور الدراما وكتخرج زعما محروق ومقهور. داك الفيديو بعدا اللي دار البلباله في الزواج، شكون اللي بغى يصورو؟ شكون اللي قال لي لا ديري فيديو نبان حداك؟ شكون اللي كان ديما باغي يدير البلباله ويدير ال buzz وصوريني انا معاك وصوريني انا حداك وصوريني؟ الله يهديك والله يعفو عليك. انا هذه اخر story باش نوضح المصداقية ديالي. الحمد لله ما عمرك غتقيسها، ف الله يسهل عليك. اخر حاجة خصني نوضحها، حيت كت insister بزاف على الصحابات، قال كيكذب الكذبة وكيتيقها، كيحسابك كتحاول تقنع راسك باش ما تحسش بتأنيب الضمير انه الصحابات اللي فرقونا. ماشي الصحابات اللي فرقونا، و supposons que هاد الصحبة اللي عندي ما تسوى ما تصلح، وانت وهذاك البراني اللي جات سفرت صيفطات لي screen vidéo la conversation كاملة وطلعت معاها appel وكنسمع الطريقة باش كتهضر وزيد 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 كلشي داكشي كامل، كتقول لي لا هذيك واخا ديك الانسانة فاعله وتاركه وما كتسواش وبنت الحرام. انا ما كتهمنيش يا برانيه عليا، انا كيهمني الانسان اللي شاركنا معاه الطعام وشاركنا الملحة وتقاتلت معاه وما خليت ما ندير باش نشوفك انسان واصل. وتشاهدي البنات شحال كنت كنكبر بيك وشحال كنت كندير على ودك وشحال كنت كنتهلا فيك بحال عندي ولدي ما عنديش راجلي. في اخر المطاف كيخرج يشوه بسمعتك باقصى الطرق. خذوني تجربه، عارفي راسك مع من غتزوج، حتى لا تزوجتي الشخص الخطا هذه هي. ولكن واخا انا ماشي مصحاب الدراما، ولكن باش راجل يخرج يطعن في مرته بهذه الطريقة كنقول لك امك الله يرحمها ويوسع عليها داها الله في الضو، حيت انا متاكدة كانت باغا تشوف ولدها راجل، كانت باغا تشوف ولدها يتهلا في مراتو. كنت كتقولها لي بفمك، كنت كتقولي الوالدة كون كانت حيه غتهلا فيك وغتبقى كل، كن مع الاسف ماتت الله يرحمها، ولكن انا متاكدة كانت باغا تشوفك في اعلى المراتب، كانت باغا تشوفك تعامل مرتك زوين، حيت هي كانت استاذه تبارك الله محترمه وداخله سوق راسها وباينه من وجهها، كانت رباتك احسن تربيه وتقاتلات عليك باش تطلع راجل، ماشي باش تطلع تسب في عراض مرتك وتقول لهم درنا كلشي قبل الزواج. وانا مصوره لك ال certificat virginité وشهادة العزوبه اللي غنحطها لكم من بعد. انا مصوره لك بسيمانه قبل الزواج شهادة العزوبه ديالي، الحمد لله ديتيني من دارنا معززه مكرمه، وانت عارف هادشي وانا عارف هادشي، فحسبي الله ونعم الوكيل فيك. ما كنتش ناوية هادشي كامل يخرج منك كي شكرا.